منفجر الصاروخ، صاروخ منفجر، لو مش منفجر. ولا واحد من إدارات الوكالة وصل المركز. نور فوتو. داود. فلسطين اليوم. فلسطين اليوم. خلصنا. خلص يا غالي، يلا يلا يا عبود، يلا يلا تعالوا فينا قاعدين، تعال. شباب بس الطريق ولا لا؟ اهلا بيك. مين معاي؟ تعال يا صباح الحين، بس اذا انا معي 5 دقائق حغادر المدرسة. ما حد صور فيه. الفرنسي والروجرز، بس ما حدش دخل الفرنسي والروجرز. خلينا نسحب شخص يعني. ابو العبد اياد قال لي ابو خليل ما اخوك يشتغل. الوكالة ولا واحد. مين شغل انت؟ ولا شغلنا حد. خذ صورة مش مدرسة.